السلام عليكم خالتي. دروك ما كان لي مقدمات ni مؤخرات ni والو. يا واش يا عباد ربي، الشيبانيه تاعي انا كنت قري في الجامع، هذه مسالة شخصيه، انا مش نحكي لكم. الشيبانيه تاعي كانت تقري في الجامع، جاء امام من الصحراء، مانيش عارف كاع كيش داير، جاء امام طردها من الخدمه، خرجت دارت live تهدر على حقها. هذه ليها période، خرجت دارت live تهدر على حقها. يا عباد ربي، خبزتها كانت تاكل تما الخبز، تقري الدراري، تقريهم القران، تقريهم منا، مشاشكا بيها، داوها للشرع، عطاوها عام sursis و10 ملايين خطيه. وواحد واشا واحد معاها تاني جايبينه، غير كومونطالها، غير commentaire كومونطالها، قال لها وا ضامن معاك شغل تضامن، تا هو جابوه عطاوه عام sursis و10 ملايين خطيه. وين راكم رايحين بيها في هاد البلاد؟ وين راكم رايحين يا بالعمي؟ مني نظام، مني شعب، مني يا بلا، والله ماني عارف.